कारी मोहम्मद नासिर अजीज़ी साहब तशरीफ़ लाएँ और अपने मखसूस अंदाज में तिलावत कलाम इलाही पेश फरमाएँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु खालिक़ु कुल्लि शैइन व हुवा अला कुल्लि शैइन वकील। लहू मक़ालिदुस समावाति वल अर्द वल्लज़ीन कफ़रू बिआयातिल्लाहि उलाइका हुमुल खासिरून। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु खालिक़ु कुल्लि वहुवा अला कुल्लि शैइन वकील। वहुवा अला कुल्लि शैइन वकील। लहू मक़ालिदुस समावाति वल अर्दि वल्लज़ीन कफ़रू बिआयातिल्लाहि उलाइका हुमुल खासिरून। قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون؟ قل أفغير الله تأمروني، 20 دقيقة. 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 20
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. ما شاء الله. بل الله فاعبد بل الله فاعبد بل الله فاعبد بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. قل فغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا والأرض جميعا والأرض جميعا وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى. سبحانه وتعالى. سبحانه
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله